صباح الخير خياتي حباباتي، يعطيكم الصحة اللي سقسيتو عليا وحوستو عليا، ربي يحفظكم، ربي يعطيكم الخير. وبالاخص نشكر الشرطة تاع السطيف، نقول لكم ربي يحفظكم، يعني قاموا بيا، يعطيهم الصحة وكثر خيرهم، وقفوا معايا في ذاك النهار هذا. نقول لهم ربي يحفظكم، وانتم مثلا ربي يحفظكم خياتي. انا حباباتي جبت القطة تاعي، هاي ليك مسكينة مريضة، هاي ليك ما انا باش شكون يضربها شي قال لي شبك الطوموبيل، شكون يضربها بالطوموبيل. هاني جبتها مسكينة عند البيطاري، هاي ليك باش نداويها، ان شاء الله بيجيب لها الشفاء ان شاء الله حبيباتي، داويها ونشوف شي يدير لها. ونقول لكم يعطيكم الصحة، ربي يحفظكم اللي سقسيتوا عليا، ربي يعطيكم الخير، ربي يعطيكم ما تمنوا ان شاء الله حبيباتي الغاليين. حبيباتي صباح الخير، نهاركم سعيد، نهاركم مبارك، ربي يحفظكم، الله يعطيكم الخير اللي راكم واقفين معايا وتدعموا فيا. نقول لكم كثر خيركم، ربي يجازيكم ان شاء الله. يعني صح ما لقيت روحي وحدي، لقيت روحي مع خاوتي، وهذوك اللي راهم يعلقوا في التعليقات السلبية نقول لهم روحوا ربي يهديكم، هكذا ربي يهديكم، ربي يهديكم. اللي راكي تهضري عليا وتهضري عليا في يعني في كلام يعني ماشي في باستو، انا نقول لك اللي راكي عايشه في النعيم ان شاء الله ربي، وان شاء الله واش نقول لك، ان شاء الله اللي يجوز عليا يجوز عليك انتيا. هذه هي، ويعطيكم الصحة، ونحبكم نموت عليكم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر.